واحد النهار طارق بن زياد طلع المنصة، هضر مع العسكر ديالو، هما يدخلوا للأندلس. حتى أنا كان عزيز عليا نطلع للمنصة، با استغلني ويرضني بحال هكا. مالي يديك خفيفة. سميتك طارق وكتشطح فوق الكوارو. طارق بن زياد راه ما كانش لوبيا. انا راجل. شنو هو؟ انا راجل. دوي، واش بغيتينا نقطعوا لك يدك؟